بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو الأدوية الموجودة في قسم الاستعجالات، وهذا بطلب من الطلبة واش طلبوا مني قالوا لي نعت لينا الدواء نشوفوه بعد باش يساعدهم في لي ستاج تاعهم، في التربصات تاعهم، باش حتى كي يخدموا ولا كذا يكونوا ديجا عندهم معلومات حول الأدوية وحابين يشوفوها في اليوتيوب. هذا أنا بمجهودي راني سجلت لكم الدرس هذا، وسجلت لكم بعض الأدوية الضرورية اللي نعملوا بها في قسم الاستعجالات. نبدو الآن. عندنا الادرينالين. هذه هي الادرينالين، فوالا. هذه هي الادرينالين، فوالا. اوتوكاسابل. الادرينالين اوتوكاسابل 1 ملغ، فوالا. هذه هي الادرينالين في ليزالي كاردياك، في كذا نعملوا بها. هذه فوالا اوتوكاسابل، تتكسر من هنا ونعمرو في لي سورينغ جينيرالمون في ليزالي كاردياك، ولا واحد تكون عنده ياغونيزي حاجه كيما كا نعدلوها، ولا في لي بوسورينغ. هذه هي الادرينالين، فوالا. عندنا لاتروبين، عندنا لاسبيجيك. كيما الادرينالين ما نخلطوهاش بالماء، ديجا مخلطه، فوالا. الادرينالين اللي كنا نعطو فيها درك ديجا مخلطه، هاهي دونك ما نخلطوهاش بالماء، نستعملوها ديريكت، ديجا خاطر مخلطه الادرينالين نستعملوها ديريكت، فوالا. عندنا لاسبيجيك سانوتي بوريتيك 500 ملغ. لاسبيجيك سان بودر، فوالا، سان بودر غبره الداخل. هذا يتخلط باللو سولفون، يتخلط بالسيروم، فوالا. هذا هو لاسبيجيك، يهبط السخانه جينيرالمون، يمدوه اون كا ايتا فيبريل، المالاد يكون عنده ايتا فيبريل يعني السخانه طلعت له ولا كذا، يمدوا له. هذا هو لاسبيجيك، يتخلط بالسيروم ولا يتخلط بلو سولفون، فوالا. هذا هو دوك. من بعد كيما لهنا نعت لكم حاجه، لا دوز نلقوها هنا، هاي 500 ملغ، لا دوز هنا 500 ملغ. لو نو دو ميديكامون هنا اسبيجيك، فوالا. لاسبيجيك هنا، اسبيجيك هنا، دوز 500 ملغ هنا. لو ميديك بيريمي ولا مشو بيريمي نلقوه هنا، بيريمي ولا مشو بيريمي هنا، فوالا. لا دات دو فابريكاسيون و لا دات دو برومبسيون. لا فوا طريقة الاستعمال كيما نقولوا، لا انترامسكولار ولا انترافينوز. هاو نلقوه هنا، أو حقنة تحضير حقنة العضلة والوريد، ها هم العضلة والوريد، ونلقوها من هنا، تحضير حقنة العضلة والوريد، فوالا، تاع العضلة والوريد، اي ام و اي في. هذه البريمبيرون، هذه هي البريمبيرون، كيف حاضرة البريمبيرون حاضرة، صادير ديجا تجينا من المصنع نتاع الصيدلي، تجينا بريباري، صادير ما كلاه نزيد نخلطوها بالسولفون ولا كذا. هذوما الليكيد هذوما ما كلاه نخلطوهم بالسولفون ولا سيروم صالي، ديجا واجدة، نعمروها في السيرينغ برك ونابليكوها. هذا ديسينون تاع لي زيموراجي وكذا. ديسينون تاعنا سان اوتوكاسابل، هاو يتكسر من هنا، اوتوكاسابل، حتى هو ليكيد، ما كان نخلطوه بالسيروم ولا باللوت سولفون. هذا اون كا ديموراجي. هذه زانتاك، لا زانتاك جينيرالمون يمدوها على المعده، اوتوكاسابل، حتى هي او بريباري، ما كان نخلطوها بالسيروم ولا اللوت سولفون. هذه سباسفون نعدلوها للناس اللي عندهم دي سبازم، جينيرالمون الأطباء يمدوها للناس اللي عندهم سبازم وكذا، تتعدل اون اي ام وتتعدل اون اي في.
وتعدل في لي بيرفيزيون تاعنا نقدروا نعدلوها حتى في قرعه تاع سيروم وكذا كعبتين ولا كعبه واش كاتب لنا الطبيب، تتعدل اونيان ايوني بي ثاني حتى هي تجي بريباري، ها هي مخلطه ساجيه بوتو كاسابل تكسر من هنا. هذا ديكلوفيناك ولا الفولتارين 75 ملغ تتعدل اونيكمون انترا ميسكولير. فوالا دوك فوالا لا دوز هاي نعدلها بالستيلو هنا، لا دوز هنا بالستيلو 75 ملغ فوالا 75 ملغ. الديكلوفيناك عندها اسم اخر الفولتارين تاعها قد 3 مليلتر يعني السورينغ تاعها صغيره. نقروا لا دات دي برومبسيون تاعها وقتها تعدت وقتها تموت، وهذه تتعدل اونيكمون اون انترا ميسكولير. فوالا لهنا ها هي اونيكمون انترا ميسكولير هاي اي ان لهنا فوالا اي ان كي نقروا هنا نلقوها اونيكمون انترا ميسكولير ماهيش اي في. ولهذا ديما نقولوا لازم قبل ما نهزوا الابره ونروحوا نعمروها ونعدلوها نقروا الفوا، نقروا اسم الدواء، نقروا لا دوز، نقروا نثبتوا باسكو الدويات راهم يتشابهوا لبعضهم. هذه ليدروكورتيزون 100 ملغ الصغيره هذه ليدروكورتيزون 100 ملغ فوالا هيدروكورتيزون. ولا نقولوا لها نحن في لي زيرجونس باش ما نبقوش نعاودوا هيدروكورتيزون نقولوا لها اتش سي 100 ملغ تتعدل اونيان وتتعدل انترا فينوز، تتعدل في الوريد وتتعدل في العضله ثاني حتى هي يعطوها جينيرالمون في زانفلاماسيون. وتتخلط بالسولفون صدير تخلط بالماء بالسيروم ولا سيروم سالي لاناسيال ايزوتونيك 9 بورمي. هذه سوليميدرول 20 ملغ سوليميدرول 20 ملغ ثاني تتخلط، هذه تتخلط او تتعدل انترا ميسكولير انترا فينوز ولازمنا نخلطوها ونفيريفو لا دات دو برومبسيون تاعها. هذه ليكزيلوكاين كاين 1% وكاين 2%. ليكزيلوكاين هذا يعدوه جينيرالمون بور لي زانيستيزي لوكال، لانستيزي لوكال اون كا باش يعدل مثلا يخيطوا له ولا باش يعدل ان كيس باش ينحوا له من ذراعه ولا من يد ولا كذا، يعدلوا له لانستيزي لوكال يعدلها له الجراح ويخدم خدمته صدير سان انستيزي لوكال. هذا ليكزيلوكاين وي بارفوا يمدوها في لي كوليك نفريتيك في سيرتان مالادي يمدوها الطباء وشي ما يمدوهاش انترا فينوز ولا انترا ميسكولير، يعدوها جينيرالمون في لا بيرفيزيون بور ايفيتي لي زيتا دو شوك باسكو الانسان اون كا يغلط يعدلها انترا فينوز راه يعدل كارثه للمريض. دونك لازم تكون جوليي في لا بيرفيزيون تمشي بوت بوت بور ايفيتي لي زيتا دو شوك. هذوما اون كا يعني نعدوهم لي مالاد. هذا دوبيتريكس، هذا دوبيتريكس جينيرالمون دوبيتريكس نمدوهم لي مالاد لي كارديوبات نمدوهم هما الكاردورون نمدوهم ونقدروا نعدوهم في لي بوسورين سو بريسكريبسيون ميديكال هاد الدويات كلها هذه ولا ايبوسورين ولا نعدوها في بيرفيزيون سيروم سالي افيك ديبي بارابور الميدسان هو اللي يقول لنا ديبي قطرات قداها 7 قطرات في الدقيقه ولا 10 قطرات في الدقيقه. لو ميدسان كي با بريسكري لا دوز لي ديبي. عندنا لهنا لي زيليكتروليت فوالا كاين الكالسيوم، هذا الكالسيوم فوالا هذا هو الكالسيوم سون دي زيليكتروليت. هذا الكالسيوم اون بلاستيك، لي زيليكتروليت جينيرالمون نلقاهم اون بلاستيك كيما هذه اون بلاستيك فوالا. هذوما نستعملوهم اون كا واحد يجينا الكالسيوم تاعو هابط نعدلو له اليونوغرام ويلقي الطبيب اليونوغرام الكالسيوم في اليونوغرام هابط وكذا يقدر يعطيه الكالسيوم هذا. عندنا ثاني هذا جينيرالمون نعدوه في لا بيرفيزيون، هذا نعدوه في لا بيرفيزيون ولا جوليي افيك سيروم سالي ونعدوه اون ايفيال انترافينوز لونت. هذا سي الكلورور دو صوديوم نعدوه ثاني في لا بيرفيزيون جينيرالمون غليكوزي
glycosé à 5% isotonique ولا نعدوها au NIVL très lente. هذا الكالسيال. البوتاسيوم ثاني نعدوه في لا بيرفيزيون ولا نعدوه اون نيفيال تري لونت. كيما نقولوا تري لونت يعني لانجيكسيون اون نيفيال نقدروا نمشوها حتى ل 10 مينوت يعني تري لونت. كاين ثاني الكالسيوم بوتاسيوم. كاين لو مانيزيوم هو ما كاينش هنا. المانيزيوم ام جي بلس ثانا يخدموا به ثانا نخدموا به نقدروا نعدوه كي يجينا مرض اليونوغرام تاعو الام جي ناقص يقدر الطبيب يعطيه اون بيرفيزيون يعدلوا فيها الام جي ولا فيها يعطيه وحده اونيفيال تري لونت. هذوما مثلا لو غليكوزي ا 30%. لي غليكوزي ا 30% هذوما اون كا واحد يكون اون هيبوغليسيمي يجينا واحد هبط ليه السكر ياسر نقدروا نعطوه هذه يشربها الجليكوز 30% ا 10 مليلتر. عندنا ثاني البسيكوتروب بارفوا كيما راه مكتوبين هنا كيما الفاليوم كيما الارغاكتيل كيما الميدازولام. هو هنا في الجهه هذه الميدازولام الارغاكتيل الميدازولام الفاليوم الكاردينال. هذوما جينيرالمون نمدوهم كيما الكاردينال والميدازولام نمدوهم على سان باربيتوريك نمدوهم جينيرالمون الناس اللي يعملوا دي كونفولسيون ولا يعملوا دي تروماتيزم كرانيان يمدوهم ميدسان. والارغاكتيل ثاني يمدوهم ثاني اون كا سيرتان كا ثاني يمدوهم. اللوكسين ثاني يقدر يمدها الطبيب. اللوكسين في ايبو سورينغ. اللوكسين ثاني سون دي زامبول يعطيهم في ايبو سورينغ ولا في بيرفيزيون غوت ا غوت لون باسكو اللوكسين يهبط لا طونسيون ارتريال سي ان ايبو طونسور. لازيليكس ثاني لازيليكس سون دي بتي زامبول ثاني صغار يقدر يمدهم اونيام او نيفي. هذوما مثلا بور سي ديوريتيك ديوريتيك ينحي لي زودام ينحي لي زانفلاماسيون هذوكم وكذا. واحد يكون عنده شارج هيدريك يقدر ينحي لا شارج لي هيدريك افيك ولا انسيفيزونس رينال ولا كذا يعاونوا باللازيليكس دو ميدسان. الريابال ثاني جينيرالمون نعدوه دولي. الريابال انترافينوز ما نعدوش سيك سادير انترافينوز ديريكت. الريابال يقدر يعدينا ثاني دي زيتات شوك دونك نعدوه دولي ولا نعدوه في لا بيرفيزيون. الريابال نعدوه اونيام. البيرفالغون 0,5 et 1 gramme. البيرفالغون ندوها اون سو سون دي بتي فلاكون صغار نعدوهم جينيرالمون لي مالاد اللي عندهم لا فيبر طالع عليهم السخانه ولا عندهم دي دولور ولا كذا نعدوهم البيرفالغون 0,5 ملغ. وكاين 1 غرام اون نيفيال سادير يعني لا سي سون دي افيك ان بيرفيزور. الدوبامين ثنا نخدموا بها الدوبامين سي بور لي زيبوتونسيون ارتيريال. الناس اللي هبط عليهم لا طونسيون ارتيريال الطبيب يقدر يعاونهم بالدوبامين تاعنا انجيكتابل في سواء في وحده سيروم 5% غليكوزي ولا في لو بوسورينغ حتى تطلع له لا طونسيون ارتيريال نتاعو. عندنا البيسيراجين تاعنا اونتي تاعنا كونتر لي سبازم وكذا. عندنا الفيتامين كا 1 جينيرالمون نعدوها في الريفريجيراتور. سي جينيرالمون يعطوها سي هيموستاتيك هي و دي سينون سي سون دي هيموستاتيك يحبسوا السينيما او كا ديموراجي يحبسوها. عندنا لوفينوكس 02 لوفينوكس 02 04 et 06 et 08. L'Ovinox c'est un médicament qui est déjà préparé في وسط سرنج والدواء. هذوما جينيرالمون نعدوهم سوكوتاني. هذوما نعدوهم سوكوتاني جينيرالمون الناس اللي يجونا جينيرالمون عندهم دي زيديام ولا عندهم دي بروبليم هكا الطبيب يعطيهم اللوفينوكس 02 ولا 04 ولا 06 ولا 08 سوكوتاني ماهيش انترامسكولير ماهيش انترافينوز يعني تحت الجلد.
جينيرالمون هذو هما الادويه محسوب لي نخدموا بهم في قسم الاستعجالات. سون اوبليي لي فاكسان كيما لونتي رابيك، سيروم انتي رابيك. الناس اللي كي سون موردو بار شيان، صدير اللي عندهم كرمكم الله كلب ولا كذا، يقول لهم الصار. وكاين لونتي سكوربيونيك اللي عندهم عقرب، وكاين لونتي فيران اللي عندهم الثعبان، وكاين لونتي تيتانيك اون كا واحد يقيسو حديد ولا يقيسو موس ولا لام ولا كذا، نعطولو لونتي تيتانيك. لهنا حبيت نعت للطلبه واحده الملاحظه كاين دي زامبول كيما هذوما اوتو كاسابل اللي فيهم البيض، حاجه بيضاء ولا صفراء ولا حمراء من هنا. اوتو كاسابل يعني تتكسر بلا مجهود. وش هي؟ بشرط نهبطوا الماء هذا للفوق، هذا فوالا، نهبطوا الماء للفوق، الليكيد هذا للفوق نهبطوه. دو بريفيرونس بور لو ستاجير، فوالا، يحكم هكا افيك كوطون، قاعد يدو هكا فوالا، ويكسرها فوالا، ويجبد الميديكامون هذا ويستعمل الميديكامون نورمال. اما اون كا يخلي الليكيد هذاك الفوق وما يعدلش الطريقه هذيك ويكسر، تكسر عوجه وتجرحه من هنا، تجرح له صباعه. دونك يفرغ لونطول من فوق ويعدل ان بوت كوطون من هنا ولا طبه ولا نامبورت كو، ويكسر هكا. اوتو كاسابل هذوما لي زومبول اللي فيهم الابيض والاصفر كله اوتو كاسابل، راهم ساهلين ويعمر ويعدل الانجكسيون تاعو اللي طلبها الطبيب بطريقه جيده. بالنسبه لي زانجكسيون الاخرين اون سوبوزون هذه تاع البودر هذه فوالا، هذه اموكسيلين، لاموكسيلين فوالا، هذه لاموكسيلين. اون كا مثلا شي نجيب لها لي زانجكسيون، نجيب لها السيرينغ، نجيب لها دو 5 سي سي وحده كيما هكا، ما نجيبش لها سيرينغ دو 2 ولا كذا، 5 سي سي باش نخلط عليه. مش وبعد ما نحلو كذا نقول للباسيون روح جيب لي سيرينغ نتاع 5 سي سي ولا راني غلطت ولا كذا. نبريباري كل شيء، وكاني في السبيطار نجيب سيرينغ من لا فارماسي دو 5 سي سي ولا 5 مليلتر، 5 سي سي هي 5 مليلتر، ونبريباري لينجيكسيون كونفينابلومون باللوت سولفون ولا بالسيروم سالي الاناسيال كلوريد دو صوديوم افيك 5 سي سي هنا. فوالا رايح درك نحضر لكم فوالا 5 سي سي سيروم. هذه السيرينغ، هذه السيرينغ ديما كيما قلنا لو بيزو هذا، السيرينغ هذا البيزو هذا، الشفره هذه تمشي مع الارقام هذم. نخرج اوتوماتيكمون كان فيها الهواء كيما راهي نخرج الهواء، فوالا نخرج الهواء ننجكتي هنا، ننجكتي في لو بودر فوالا، نحكم هذه من هنا ننجكتي فوالا، ونحكم كيما كان نخلط الليكيد فوالا، نخلط البودر للداخل فوالا. ونجبد فوالا، نجبد لا كونتيتي نتاعنا فوالا 5 سي سي، نجبدها. كي جبدت 5 سي سي رايح هنا نبرجي، سادير كي نقولو نبرجي يعني نخرج لي بولدان، خاطر باش نضرب الابره للشخص فوالا، فوالا نخرج لي بولدان، درك بالسيرينغ هادي نعد لكم لانجيكسيون. درك نعطيكم طريقه بتيت ريفيزيون على لانجيكسيون فوالا. En se posant l'injection, voilà. لحظات برك باش نعطو لكم مليح الانجكسيون. هذا لو باسان، هذا الباسان، هذه الفيس. Je vais diviser en deux parties, fesse droite, fesse gauche.
في لابارتي هذه تاع الفاس غوش جو في ديفيزي اون 4. هذه تاعنا جو في ديفيزي اون 4. قدادي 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 قدادي. هذه لا ما نعدلوش فيها، وهذه لا ما نعدلوش فيها، وهذه لا ما نعدلوش فيها. راهي نعدل لانجيكسيون هنا dans la partie séporo-externe, dans la partie séporo-externe de la fesse. Voilà. La partie هذه ما نعدلوش فيها، هذه ما نعدلوش فيها، وهذه ما نعدلوش فيها. نعدلو هنا dans la partie séporo-externe gauche، وهنا dans la partie séporo-externe droite. هذه السرنج كما قلنا لير، خرجنا لير avec des cotons alcoolisés. Voilà. نعدو اون سول فوا، نعدو مرة واحدة ونحكمو السرنج تاعنا. السرنج رايحين نحكموها كيما هكا، مش رايحين نحكموها كيما هكا باسكو هكاكا مكانش القوة. رايحين نحكموها كيما هكا، كيما ابيبري ستيلو بعد. فوالا. وبعد ما درنا ديزانفيكتينا لابو رايحين ندخلوها بيربونديكولارمون، يعني رايحين ندخلوها بيربونديكولارمون 90 درجة. فوالا. بعد ما دخلناها 90 درجة بيربونديكولارمون رايح نحكم ليغوي ورايح نسبيري شوي. فوالا. با دو سون، ما كانش الدم. نانجكت، جانجكت، با دو سون، جانجكت. اون سوبوزون لقيت الدم، جبت ولقيت الدم. كان الدم ينقوت ولا كذا رايح نحرك شويه الانجكسيون ونبدل الديريكسيون تاعها ونسبيري وننجكتي. وكان بوكو دو سون لهنا واش نعدل؟ نجبد دو كوتون سيك، ان بو دو كوتون سيك نحطو هنا ونبدل المكان. نحكم هكا مشوار باش تحبس السينيمون باسكو سينو يعد لنا السينيمون مشوار حتى يحبس السينيمون. ونبدل المكان هنا، المكان هنا رايح نديزانفيكتي، نبرجي. فوالا. نبرجي نخرج الهواء نتاع السرنج، نديزانفيكتي وندخلها 90 درجة. فوالا. ونسبيري. ما كانش الدم جانجكت، نانجكتي لونطومون، نشوف المريض او مام طون نهضر مع المريض باللي لانجيكسيون يعني ما دوختوش، ما عدلتش ليه كذا ولا كذا. ومن بعد نحط الكوطون فوالا نقول له صح عليك. وهذه هي التقنية الصحيحة. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم وكومنتير واشتراكاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.